تتربع سطوح الأطلس المتوسط الشرقي على خزان مائي هائل بالقدر الذي يتربع فوقها مجال شاسع لمؤهلات طبيعية وبشرية واقتصادية وتاريخية في ظل التنمية المؤجلة. أحمد هاشو أحد الرواد النشيطين لأجل كشف بعض دلائل خيرات هذا الوسط العميق دلنا على بعض كنوز منطقته. كان نستقبل الناس على أساس نوريهم المنطقة ديالي شنو فيها وبزاف ديال الحوايج. وتبقى بلا شك فضاءات مشرقة أخرى في الهامش مخفية تستدعي الكشف عما تخبئه من مؤهلات طبيعية وإيكولوجية ومن موروثات ذات حمولة ثقافية أصيلة متميزة لا ينقصها سوى سبر أعماقها عن طريق التنشيط السياحي والتنموي المستدام. ووجود نظرة مستقبلية بعيدة المدى هو بالتأكيد الكفيل بكل انتفاع محلي ووطني بما ينعم به كل شبر من أرض الخيرات الأطلسية الشرقية هاته. تركنا قرية حيون المنكوبة وراءنا، إذ لا مجال للوقوف والتوقف لمجرد البكاء على المخلفات العمرانية للراحلين عنها. شيعتنا على شفير الوادي وهي تقاسي ثقل الأزمنة وشؤم أشباح الظلام وجذب الأطلال. غادرنا مرغمين مغادرة العاجز أمام أمكنة تجأش بالألم، لنصنع الأمل في مقام آخر مفعم بالأحلام وبالآمال وتوقع الأفضل، على أمل أن تكون العودة عودة فيها تحيا حيون، لتعود نقشا جميلا صامدا وشامخا كالجبال. قطعا إن قوة هذه الأوتاد الأطلسية الرواسخ لن تموت، فما تزخر به من مؤهلات طبيعية وبشرية واقتصادية واجتماعية غنية وهائلة باعث مسوغ لفتح آفاق واسعة أمام مستقبل زاهر يعززه تاريخ تليد وماض مجيد. هذا الماء أسدي أحمد ديال العين ولا ديال الثلج؟ هذا الماء السي الحسين ديال العيون. الماء ديال الثلج كيكون في الربيع، كيكون الواد كثير، أما دابا في الصيف كيبقى الماء سنويا فيه الماء في هذا الواد جاي من المسارح من العيون، كل بلاصه فيها عين. فين كتسالى السلسله ديال جبل بوناصر كيدوز على ولاد علي وكيهبط لنا لبني حيون وكيهبط لولاد سعيد. هذا الدوار حتى هو السي الحسين سميتو اسري، حتى هو تابع لهذا الدوار ديال بني حيون. واخا صغير هكا؟ واخا صغير، راه غير تيبان غير طاح، فهمتيني، مع الهجره اللي هجروا الناس والديور بداو تيطيحوا بالشتاء وكل شيء وضاعت الارض ضاع كل شيء، راه كان دوار كبير. هاد الجهه سميتها اسري ولكن تابعه لبني حيون، لهاد الدوار ديال بني حيون اللي حنا فيه دابا. هذا هي القنطره ديالهم، شحال هذه اللي كانوا كانت هنا القنطره ديال الخشب. خلال هذا الاستكشاف الجديد رافقنا مرة أخرى الشاب أحمد هاشو، لما لمسنا فيه من همة وقوة إرادة وإلمام حيوي معرفيا وميدانيا بمونوغرافية مجال منطقته. إنه وبعزيمته صنف من الناس الجديرين بأن يعتبروا هم الأمل بذاته،
ومعه لم تنتهي المفاجآت بعد حول هذا المكان المدهش الذي عانى من لجم ذاكرته دون أن تمنح له فرص البوح إلى حد الآن. فاش كطيح الشتا كيحمل، فاش كطيح الشتا ولا الرعدة كيحملوا، هو السبب ديال الهجرة التالية ديال الناس ديال هذا الدوار هذا اللي مورانا، اللي خلينا مورانا ديال بن حيون، حيت هما بحال تقول الفلاحة ديالهم مبنية على هذا الواد، السقي وكل شيء، الجنانات ديالهم كاملين على هذا الواد. فاش جا داك الفيضان طاحت الشتا وجات ديك الرعده، جات داك الفيضان في 2005، تما فين غيكون السبب ديال ان الدوار يخوف مره، حيت جا الفيضان بدا. اشرح له بمره ولا تدريجيا؟ لا، شحال هذه تدريجيا، عائله بعائله. فاش بقات تقريبا شي 13 عائله هكا كل 10، فاش جا هذا الفيضان في مره هذوك، حيت ما بقى لهم فين غيكونوا. لفهم ذاكرة هذا المجال الجغرافي أكثر وضمنه قرية حيون، سنرصد موقعاً مهماً بمثابة أحد مكوناته التي تتدخل في خلق وتعليل أسباب الوقائع والتحولات العميقة التي خضع لها. فربط المجال بالإنسان واستيعاب مكوناتهما ضروري لاستجلاء الميكانيزمات المحلية التي تتحكم في مصير الأحداث وتفاعل الكل مع محيطه الإقليمي والوطني. تبارك الله خير الماء هذا. الحمد لله. كيبقى العام كله. كيبقى العام كله. في الصيف كيبقى العام كله. وعاد في الربيع كيكون كثير، كيكون مجهد حيت كيكون فيه الماء ديال الثلج. في الصيف كيبقى يذوب الثلج. اما دابا غير ديال العيون. هاد الماء تبارك الله كامل غير ديال العيون، هادشي علاش كيبقى سنويا. هذا المضيق المدعو من قبل الساكنة بشق الأرض مجرى مائي سيال، وأحد المكونات الرئيسية التي تفسر الواقع المعاش والمتوارث بهذه الأرض، واستطلاعه مغر بالتوغل عبره للوقوف على الجغرافية الطبيعية القديمة التي تعلل مبدأ الحياة ومنتهاها فوق هذا المجال، على اعتبار كونه محرك التحولات المختلفة التي خضع لها هذا الأخير عبر تاريخه. الجانب الثاني في علاقة بن حيون بالوادي، إذن لأن الماء هو مصدر الحياة، ولأن كما قال هيرودوت مصر هي هيبة النيل، على أن نهر شق الأرض كان له الجانب الأساسي في استقرار مجموعة من السكان على ضفافه، منهم بنو أولاد علي، منهم بني حسان، منهم أولاد سعيد، منهم وكذلك حتى قبائل القصور، قبائل أولاد الحاج الذين استقروا في البسيط. نجد على أن كان لواد شق الأرض إذن هذا الدور الكبير في الاستقرار. تساهم خصائص مناخ المنطقة المتسمة بالبرودة شتاء وبالاعتدال صيفا في توفر موارد مائية مهمة فوق هذه البنية التضاريسية لجهة فاس بولمان التي يتجاوز ارتفاع أجزاء منها أكثر من 1200 متر. فهنا يتواجد أكبر خزان للمياه الجوفية والسطحية بالمغرب، معطيات طبيعية مكنت من إثراء كلتا الشبكتين المائيتين معا، لتبقي مع ذلك موسمية الجريان المتراوح بين الضعف والقوة حسب المواسم، مع تسجيل ضعف في الشبكة الجوفية في بعض أحواز المنطقة المتسمة بطبيعة صحراوية. هنايا كيعيش داك النوع ديال الطير اللي سميتو السنونو، انت كتشوفها على العشوش ديالو. شوف سبحان الله كيفاش كيديروا العشوش ديالهم في الجبال. الله الله. شوف كيف فرق هذا. كيفاش داير طاح من هنا كنت شي عش ولا زوينه. مزيان طار. من الاحسن نقدناه من هذا الماء ما يموتش. طاح من الفوق. لا هذا الفرخ محظوظ، لقد نجا بأعجوبة وهو ساقط من عشه بمستوى عال. إنها سقطة الموت بالنسبة لمعظم الفراخ في مثل هذه الحوادث. هذاك اللي شفنا اللي لقينا في الطريق طاح من هنا كيطيحوا. هذه الأجراف المبثوثة هنا ملاذ ملائم لنمط عيش طيور السنون ومناسب لبناء أعشاشها.
الوحل والبرك والقش وافرة، والأرض طبيعية لم تتعرض لما تعرضت له نظم بيئية أخرى بسبب تدخل الإنسان واستزراعه لمساحات واسعة معالجة بالمبيدات والأسمدة وبكميات كبيرة. إنه وكغيره من الطيور والكائنات يرتبط ارتباطا وثيقا بالبيئة، وكل ممارسة زراعية تمس النظام البيئي فهي تؤثر بشكل كبير على الكائنات الحية وعلى أعدادها وأنماط تغذيتها. منظر زوين هنا. تتمثل الشبكة السطحية أساساً في مجموعة من العيون والشعاب المائية والمسيلات، بينما الشبكة الجوفية فمواردها قوية. غير أن هذه المنطقة بالذات لأحواز زوطة الحاج تتوسط مجالين مختلفين: الأول جبلي بقرى أيت علي وأيت حسان يميزه مناخ قاري شتاء ومعتدل صيفا، والثاني تغلب عليه الهضاب وبعض المسطحات ذات التربة الكلسية الداكنة المحصبة، وفيه يسود مناخ بارد شتاء وحار جاف صيفا. يتراوح معدل التساقطات المطرية بهذه المنطقة ما بين 450 و 600 ملم سنوياً، وأقل بكثير في المنطقة الثانية شبه الجافة المنتمية إلى الهضاب العليا لإقليم بلمان ميسور، حيث لا يتعدى معدل التساقطات 250 ملم. للمضايق سحر خاص، لكن هذا المضيق ذي الأهمية الفلاحية أبهى وأبهج. كل شيء هنا طبيعي على أصله لحد الآن، لا نفايات ولا أسماء ولا رسومات ولا كتابات سخيفة تعكر صفائها الخلقي. وهو أيضا أضيق من أن يرقى إلى مستوى ممرات أريقت من أجلها الدماء فترة حروب المضايق عبر العالم. تصل هذه القناة المائية بين مسطح مائي نابع من وادي المسارح بعيد حسان ووادي ملوية العظيم، مرورا بولاد علي إلى حيون حتى أوطات الحاج. تعتبر المضايق من أشهر الظواهر الجيولوجية التي تساهم في صياغة معالم طبيعية بارزة، وهو غالباً نتاج لحركات أفقية لصفيحتين تكتونيتين من الصفائح التي تشكل القشرة الخارجية للكرة الأرضية، فيحدث الصدع الجيولوجي بين صفيحتين تتحرك إحداهما بسرعة أكثر من الأخرى. وقد تتعرض المناطق المجاورة لهذه الشقوق لخطر الزلازل في المواقع الأقرب من الشق، لكن معظمها ضعيفة وغير ملموسة. تتمتع الجنبات الصخرية المتقاربة لشق الأرض بخصائص المكان المثالي لاستقطاب بعض الكائنات الباحثة عن التمتع بالرطوبة ودرجات حرارية ملائمة. إنه ملجأ يوفر لها بسخاء معايير الرعاية والحماية. لما نقيت تبارك الله بزاف كاع. شحال نقي دابا قلتو؟ هذاك واحد الحج. هذه لا كولير، سميتها لا كولير فيتيرين ديال الماء. ما فيهاش السم زعما؟ لا ما فيهاش السم، كتعض واني كيخلعوني كبير هذا. لا ما تخاف والو، فيها ما فيهاش السم، هي كتعض واني ما دير لك. هذه سيتان ادولت الى ادولت. هاد البلعه فيك الله يخليك. سمعتيها كتنفخ؟ وي سبحان الله. خليوها ترونكيل دابا جا الصاد. هي تبرد خرجت. واو وكبير ها؟ عندك راه كضرب.
كبيره هذه ديال المعادي. تيضرب. عندك رد البال. شوف كيفاش داير. واخاش بغا يدافع على راسو دابا. سي نورمال حنا ديرونجيناه. غنطلقوها في الماء ياك؟ طلقوه باش يمشي. واو مشى. يلا نمشي. شهدت المنطقة خلال السنوات الأخيرة وعلى غرار الجهات ككل خللاً واضحاً في انتظام كمية التساقطات المطرية به، غير أن معدلاتها مع ذلك تبقى هي الأعلى على المستوى الوطني. وإذا أضيف إلى هذا المعطى ما تشهده الكرة الأرضية من تغيرات في نظام مناخها ومن ظهور أنماط مناخية جديدة وظواهر طبيعية غير عادية، فإن خطورة هذا الوادي حتماً تصبح أكثر حدة من ذي قبل. من الراس حتى للراس سنويا. تنبقاو تمشيو فيهم بحال هكا غير في الصيف، حيت في الربيع كيكون الجهد بارد ديال الثلج. كيكون بارد مابقاش بحال بحال هادشي اللي عاودت لك اللي وقع في بني حيون. جاب هادشي جا في 2005 فاش وقع داك الفيضان وتجمع هادشي الفوق وسد الفوق في الدخله ديال هاد لي كورج هادو. سد هاد الخشب هذا وتجمع الماء. وتكب رجع الماء رجع مزيان تعمر الواد وتكب الطرطق، وديك الساعه تلقى اليوم هاد البلاد لتحت. صافي. حيت مازال مزيرين الداخل. واش طلعتيو للواد ورقه؟ طلعتيو الفوق ما طلعتيو؟ المضيق ديال الجبال كاين دوك المعارض لقيتيو شي معارض هكا محاصرين في الواد ودخلتيو داك القلته. مازال غتزيدوا الفوق مازال حتى الولاد علي قاعد قريب. انا كنت مازال فرخ صغير كنقيلو تما الحمام تما غير كتشد الحمام هكا كل خير موجود. وانقاذ داك الشيء داك المنطقه ما كانش يدخلوها غير الرجال اللي صحاح. ما تقدرش تدخل القلته حتى لهنا كتغبر. نقاس الماء فينا هو شي ماء. وفي ديك الساعات العيون كانوا داك الجبال اللي كتشوف كان العيون كيهودوا تما. كيهود منهم الماء. الواد كيهودوا تما الماء. وكان النحل كيضرب في ذاك الاخر في ذاك الجبال هذوك النحل كيسرح من تما. شحال من عام دابا فاش كان ديك الوقت هكاك؟ غادي تكون تقريبا ما بين 56 سنه. انا على ذاك الطريق اللي تنعاود لك عليه. هادو هما لي كورج ديال ركان اللي قلت لك اليوم. فاش قلت لك غادي نمشيو لواحد البلاصه اللي مازال ما تصوراتش كاع. وهذا ركان هاد لي كورج هادو هاد المضايق جاو في واد شق الارض من هنا تيدوز. لا حدود لعشق الوطن عند أحمد إن قولا أو فعلا، فلا يحدث أن يغادره لسبب من الأسباب دون أن يحن إليه كما تحن الطيور إلى دفء أعشاشها والحيوانات إلى حمى أوكارها والبشر إلى طمأنينة أوطانه. إنه بذرة سكنت قلبه فأزهرت ولم تبرحه، ونمت وأثمرت حبا وعشقا اختلط بدمائه التي تجري معه في الشرايين. وهنايا كنت كنسرح انايا فاش كنت صغير، حيت انا ما قريتش. هنايا كنت كنسرح المعيز وكنهبط الماء في هاد الجبال هادو من هاد الجهه الفوقانيه. سرحت شي 4 سنين المعيز كل نهار. كنت كندير العزيب وكنت كندير كل مره وشنو. وفي الصيف كنجيبوهم لهاد الجهه باش نهبطوهم باش نوردوهم الماء هنايا وعاد نوليو نطلعوا. زعما كانت تجربه زوينه، تعلمت فيها بزاف ديال الحوايج. ومن تما جات الفكره ديال انني نبقى نتسرى في المنطقه ونبقى نستقبل الناس على اساس نوريهم المنطقه ديالي شنو فيها وبزاف ديال الحوايج. إلى جانب هذا المضيق الشيق بنسيمه العليل وجوه الرطب ومائه العذب السيال، تزخر هذه البقعة من فضاء الأطلس المتوسطي بعالم غني بالمناظر الطبيعية والحياة البرية، فضلاً عن معمار جميل وفريد لقرى حيون وضواحيها الحاضنة لحضارات بشرية ولهجرات مختلفة دللتها ثقافة محلية أمازيغية ضاربة في القدم. ثقافة متوارثة منذ سالف العهود لبنية بشرية استقبلت وفوداً غيرت جزءاً من معالمه الأصلية دون أن تلغيها. هذه المؤهلات الطبيعية والبشرية
قادرة على استقطاب رواد السياحة الجبلية والثقافية، مما سيساهم في خلق مناصب شغل مختلفة واستثمارات جالبة لرواج اقتصادي ولتنمية مستدامة ستفرز مناخاً سوسيو-ثقافياً راقياً ومزدهراً. وبالرغم من وقوعه موقع المجال المحفز والمستفز عالمياً وسياحياً، إلا أنه لم ينل بعد حظه لا من التعريف التاريخي ولا الثقافي الإثنوغرافي ولا السياحي، فضلاً عن أن ينال حظه من المبادرات التنموية الجادة. سيدي احمد، انا وصلنا للفان ديال الواد. الحمد لله داز كل شيء بخير. احنا كنديروا لفان الفينيش بهاد العومه هادي، كنبردوا شويه نحيدوا العيا ديال الطريق. المنطقه بغيت نسولك على المنطقه شنو اللي خصها بزاف ديال الحوايج. شنو نقول لك بالنسبه للمنطقه باش انها تزيد لقدام وتوصل تزيد تبان للناس؟ بالنسبه للمشاريع اللي غيخدموا في المنطقه من غير المشاريع السياحيه ما كنشوفش شي حاجه اخرى بانها هي اللي غتخدم في المنطقه. بزاف ديال الحوايج اللي جربوا الناس، بزاف ديال الحوايج اللي داروهم ما نجحوش فيهم. علاش؟ حيت المنطقه عندنا منطقه سياحيه، منطقه جبليه كيف ما شفتي معايا. فاش كنجيو كنهضروا على السياحه كنهضروا على بزاف ديال الحوايج، كنهضروا على الجبل كاين، كنهضروا على المضايق كاينين، كنهضروا على الطبيعه كاينه، كنهضروا على الشلالات، على العيون، على الثلج، على الغابه، على بزاف ديال الحوايج، كنهضروا على الاعشاب، كنهضروا على كيفاش تنقولوا على الثقافه ديال الناس كيفاش تيعيشوا، يعني المنطقه بثقافتها بزاف ديال الحوايج. دونك انا هذه هي الفكره ديالي، زعما ديما تنقولها، وانا كواحد في هذا الميدان هذا ديال السياحه الجبليه ما كذبش عليك، كانت فكره خرجتها للوجود. يعني الحمد لله كاين اقبال، بدات المنطقه كتبان، بداو الناس كيعرفوا المنطقه، بداو الناس كيجيو، ومن غير المشاريع السياحيه المنطقه، حيت المنطقه ديالنا منطقه سياحيه انت شفتيها معايا بزاف ديال الحوايج. امين يا ربي امين، نتمناو الخير، نتمناو الخير. هذا المجرى الغدق نبع الحياة بهذه الأراضي، هو مبعثها، وهو في ذات الوقت من أفقدها توازنها، لكنه لا زال يعد بالكثير وبالحياة والخيرات لو توفرت مبادرات لاستدراك استغلاله من أجل تنمية محيطه من جديد، مبادرات من شأنها أن تمكن من إبطاء سرعة التحول والتخريب الذي أضر بهذا المجال. فمن يتطوع يا ترى لبناء جسر من الأمل وقوة العزيمة كما فعل الأوائل على نهر اليأس المتوهم هذا؟ طالما حظيت قرية آيت علي بحظ وافر من المياه، موقعها فوق ضفة وادي المسارح وبين جبل بوناصر وأسراط عاملان يعززان هذه الوفرة. اليوم بدأ الوضع يتغير، تداعيات التغيرات المناخية المحلية والدولية وصلت، وبدأت إرهاصات أزمة مائية متربصة. ومع هذا الخطر القادم أصبح من اللازم مراجعة أساليب تدبير المياه في هذه الظرفية الصعبة، وكل تهاون أو استهانة بهذه الآفة سيزيد الوضع تأزماً، وقد تؤول الأمور إلى ما لا تحمد عقباه في قادم الأيام.
كل صور التدهور البيئي تتجسد هنا. لا شجرة ولا حيوان ولا دبيب ولا حس ولا إحساس بعالم إحيائي. كل خطوة هنا بمثابة حوار واستخبار واستفسار. أرض ضحية لجور الإنسان وخشونة المناخ الشموس الجامح. تمد بصرك فلا ترى إلا القفر والضمور والتدهور. بمحيط قرية أيتعلي فلاة مترامية الأطراف، أشبه ببيداء تشكو القفر والفقر والحاجة إلى غطاء غابوي يحمي أرضها من التدهور والتصحر. المعضلة البيئية التي تسببت في النزوح وفي مزيد من الفقر الإحيائي الإيكولوجي والبشري. فوق هذا العراء تنمو نبتة تؤدي الدور الكبير في تثبيت هذه التربة الهشة الغرانية من الطين الخشن. إنها شجيرة الأزير الكثة الدائمة الاخضرار. في طبيعة أوراقها وفي قصر قامتها يكمن مؤشر من مؤشرات ندرة المياه والقحولة والتصحر. تربة هذه السهوب لا تبدو فقيرة ولا خفيفة، لكنها تعاني ضآلة التساقطات وقلة انتظاماتها. لقد عانى غطاؤها عبر أزمنة خلت من آثار سلبية لتغيرات المناخ ومن تدخلات بشرية جائرة. تحت ضغط هذه الهواجس بادر بعض شباب الناحية إلى إنشاء مشروع على أساس من الوعي البيئي. شنو هذه العملية كديروا هنا؟ هذه عملية حصاد مادة الزير اللي تتوفر هنا في منطقة أولادالي كثافة، وتستغلها التعاونية الحسنية بشراكة مع المياه والغابات. وعندنا هنا هذه القطعة اللي عطينا مقسومة على 3، كاينة الأ والبي والسي. كل عام تنضربوا وحدة لأن تنشببوا النبتة. إن هذه العملية دابا اللي راك تشوفوا تشبيب النبتة، حيت إلا ما دارش هذه العملية واحد الوقيته غادي تموت النبتة. تعاونها باش تعاود تزيد باش وتوفروا للناس المتعاونين، حيت هما اللي تيستغلوا هذا الشيء. تتوفر لهم فرص الشغل للمتعاونين، محاربة الهجرة القروية، واحد الدخل قار لهم. والحمد لله من نهار دارت التعاونية بالنسبة للمتعاونين ولاو مزيان. وبالنسبة للنبتة بحد ذاتها انها ولات مزيانه حيت تشببات. وداك الشيء راه تنديروه مع التنسيق مع المياه والغابات، هما اللي تيرشدونا هاد الطريقه ديال القطير. هاد تيديروا لنا دي فورماسيون عندنا كيفاش تقطع. كمياه الغابات كديروا التشجير، كتعاودوا التشجير ديال النبته، ولا كتخليو النبته بوحدها كتزيد طبيعي؟ بالنسبه المنطقه كتوفر على واحد المحصول غابوي مهم ديال النبته ديال الازير. واللي مهم هو هاد النبته هذه خصنا نحتفظوا عليها، وباش نحتفظوا عليها يعني خصنا يعني يتم الاستغلال ديالها بشكل معقل. وبالنسبه للنبته هذه غادي تبقى عاود عامين اخرى، يعني ديال روبو ديال عامين اخرى. لا تروازيام اني غتعاود غادي تستغل بنفس الطريقه. تستغل غير كل مره في 3 سنين. كل مره في 3 سنين. تبرمات الاتفاقيه مع التعاونيه ديال الحسنيه في 2016. يعني الاستغلال بدا من 2016 اللي تبدات يعني في هذه المنطقه هذه. 2016 اللي بدا الاستغلال، ومن ثم الحمد لله يعني لاحظنا بانه يعني الناس ولاو واعيين يعني بالقيمه ديال هذه النبته هذه، ولاو كيحتفظوا عليها كثار. وكانت قبل يعني بحال الا هكذاك، ولكن في التالي هذا الحمد لله يعني الناس واعيين بهذه القيمه ديال هذه النبته هذه. وبالنسبه لهذه يعني هذه النبته هنايا لا توف يعني كبيره، يعني لا توف مزيانه وهذا وكبيره. هذه كتقطع 50% كما كيدير هذا المتعاون. 50% لتحت و50% لفوق. هكذاك 50 يعني 50% كتبقى لتحت و50% كتقطع. بالنسبه لهاد التوف هذه يعني توف صغيره متوسطه كتخلي تقريبا 10 سنتيمتر لتحت، يعني باش تخلي لها الجهد باش تعاود هكا ما كتموتش بها. لا قديمه لا دابا هاد الطريقه هذه يعني كتعطيها واحد
واحد الكاباسيتي باش تزيد ان شاء الله من هنا واحد 2 زون اخرى 3 زون غادي تلقاها يعني واصله. من بعد ما شفنا المرحله ديال الجن، دابا جينا للمرحله باش نشوف ان كيفاش تنديروا نحيدوا الاوراق ديال الازير من النبته. اولا راه تنجيبوها تحط تجلس تيبس على حسب الجو، يا 3 ايام 3 سيمانه على حسب الجو، ومن بعد فاش تيبس ومن بعد تنجيو نحطوا واحد الباش، خصو يكون هذاك الشيء نقي، تتحط باش وبقى الدق حتى تحيد هذاك الديشي، وتبقى لك الاخر النبت الورقه تجمعها في اكياس، تا هما خصهم يكونوا نقيين. المده راك شفتوا كما شفتوا العمليه دابا. بعد كديهم في الاكياس كيمشيو من بعد فاش تنديرهم في الاكياس، حيت رانا دابا النسبه في الديبو، من بعد تستف تجمع هذاك الشيء اللي عندك وتديه للناس ديالك. في المغرب ينمو إكليل الجبل غالبا في غابات الريف والأطلس وفي المناطق الشرقية، وله فوائد على الصحة اكتشفها الإنسان منذ القدم، كما استعمل ولا يزال في التغذية والطبخ وإعداد الأطباق والحلويات كعشبة منكهة ومنسمة. ومن رحيق أزهاره يستخرج النحل عسلا معروفا بجودته العالية. وللأزير أيضا مكانة في صناعة العطور منذ القدم، ويعد المغرب من بين 3 منتجين عالميين أوائل في إنتاج زيوت الأزير إلى جانب تونس وإسبانيا. هذه بالنسبة لنا أنها تتغربل وتندفعها للشركات هنا في المغرب، أن تكون بيناتنا اتفاقيات وما تيصيفطوها لبرا. كتستغل على برا ماشي لا، كاين شي حاجة منها تستغل هنا في المغرب وشي حاجة تستغل على برا. لا يستأثر الفريق المستثمر في هذه النبتة بعائداتها المالية لمصلحته الخاصة فحسب، بل يقدم منها لمنطقته بقدر ما يأخذ، فقد يجني بعض الأرباح لصالحه، لكنه لا ينسى اقتطاع أقساط منها للإسهام في إنجاز بعض المصالح التي تعود بالنفع على الساكنة. الغابات على استغلال مادة أزير، تنستغلوا المادة ومقابل ديالها تنديروا واحد الخدمات للمنطقة، من بينها هاد النقطة المائية اللي نوريكم دابا، أن كل عام تنديروا شي نقطة مائية هكا، ولا تنصوبوا الطريق، تنصوبوا كل عام تنقادوا واحد الكيلومتراج ديال الطريق، كل عام على حساب داكشي اللي بيننا وبين المياه والغابات. تنصوبوا دي كابيون الحواجز على حساب النجارة في التربة، تنصوبوا كل عام ممكن 200 300 400 كل عام على حساب داكشي ديال المياه والغابات. وداكشي تيعود للمنطقة مزيان، اننا تنحاربوا داكشي ديال النجارة في التربة، توفر هكا الناس السر، كلشي تيستافد، توفر للناس هكا اللي السراح عندنا الماء، تتوفر للحيوانات الماء. بالنسبة للطريق أن ربما أن الله يستر لنا شي عافية، تتسهل على الناس المسؤولين وبشراكة مع التعاونية باش تطفى. وبالنسبة للكابيو راك عارف الدور ديالو، تيحارب الجرة في التربة بحكم أن تضاريس المنطقة صعب، أن خصنا الكابيو. والحمد لله انها من نهار دارت التعاونيه المنطقه ولات مزيان، النبته ولات مزيانه، الحمد لله امور ماشيه مزيان. لم تكن نبتة الأزير وحدها هي نهاية اهتمامات المنشغلين بهذا الهم التنموي، بل هي بداية تبشر بأجمل البدايات في العطاء وصقل المهارات وترشيد الهوايات. نبتة الحلفاء لأهل هاته الشعاب فيها هي كذلك مآرب أخرى. مليكة مرضي فتاة في 21 سنة من عمرها،
تعيش مع أسرتها بدوار زاوية سيدي عبد الله المحسوب على جماعة عيت علي ويوسف ببولمان. فوق روابي مشرفة على منزلها تحش مليكة حزمات من سيقان عشبة الحلفاء أو الورقة النبيلة كما يحلو للبعض أن يسميها. هي شائعة بهذه السفوح المطلة على الواد، فاغتنمتها هذه الفتاة فرصة من فرص الكسب كي تساهم مع والدها في إعالة أسرتهما. تجز حاجتها من خصلات العشبة ثم تقفل راجعة على عجل إلى البيت مشيا بلا تكاسل. لأمر ما تنطلق حثيثة الخطى بثبات واهتمام دون توقف أو التفات. على الجدران لوحات من أطباق متوازية مزركشة الألوان، مع تدرج في ألوانها بين الغامق والفاتح من شتى الأصباغ. إنها ليست لتزيين فناء بيتها فحسب، بل هي لوحات من أطباق من نسج أناملها للبيع بالخصوص. تلك هي حرفة مليكة التي تؤمن أن وجودها في يدها أمان لها. ما يميز منتجات هذه الفتاة هو جودة منتوجها وتنوع إبداعها، أو بالأحرى إضافة فريدة تكمن في لجوئها إلى أسلوب تقنية إعادة تدوير أغطية المنتجات الصناعية من أوراق الألومنيوم التي تلتقطها أينما وجدتها. تمزج ملكة بين ألياف الحلفاء وأوراق البسكوي التي تجعلها أشرطة طويلة، وفي صمت وبتركيز شديد تبدع أطباقا جميلة تستعمل أوعية لحفظ الأرغفة وعرض مختلف الحلويات والفواكه الجافة على الطريقة التقليدية بمختلف المناطق. لا صوت بهذا المصنع المنزلي الهادئ يكسر هدوءه سوى خشخشات أوراق الألومنيوم اللامعة التي تطوعها بأناملها. مع هذا الصوت يتناغم صوت آخر لفتل خيوط الصوف بالمغزل من تحضير والدتها الجالسة جنبها. هي سيمفونية مهدئة للارتقاء في وجه قساوة الحياة، تعزفها أناملها دون أن تستمتع بصوتها المتناغم. ملكة مرضي اللي وليت تسلى وليت تساور، ولا كاين لا تسري شهر يتفهم، لا تعاون دي تدار في الشغل الدار انت دار تكمنتي لا تقيت، لا تكتين ودا زي عقل الناس، لا تسجد سيما سي تزربين تزربيين. انت بغيت واخا الى راسي عقيد وليت تسلى وليت تساور، ولكن نتيت ما الا شنو العاق من سبع عيال الى غالو عيال نتا المعاق نفس النت نتاع عيال تولي يسول ولي يتسلى التوالي والدقاية ويش قاع التوالي السينية قاعد يخدم ولا حاسس يمكن قاعد الذاكرة صافي ويقيم وما تاع عيال غير تشتعل لا تسلم الناس النيت فهمت مش تعالى شاني نيت تسيد تخدم الزوج اللي في الناس الزوج اللي في الناس الزوج اللي في الناس لا تصدر فكرة الزوج اللي في الناس نضوي الثاني والنسوان قيشت نروح زعما علمنا خلينا شادين على المعاقين خصاد عمرا نعمرا زعما انا داسني داسني يكشف المخزن شان الدعم باش هادين تتاكدوا ما سوخا ما سوا اللي السوار عمر خاص زعما خير كواري نخرج ديف شان الدعم زعما زيد الدوله هذا نعمر خير كواري تاع الفيق فوان على قاش نخشن البركه لا تاع الفيتن تولف كيت سنت فهمت؟ لا تتشاسن العارف تتشاسن مان تتشاسن أنت بغيت هذاك تخدم لا تواردا تقول كل شيء أنت بغيت هذاك
غاس هدي المشكل الناس وليت السوار وليت تسلا مش تستعي سمي هذا سيت الحاجة هذا شتي تساوي ملكة لا تسمع ولا تتكلم ولا تستطيع أن تفضفض مسموعة كالجميع، لكنها لم تتضعضع ولم تظلم الأرض في وجهها، ومن داخلها تتحدث لغة أخرى تحث بقايا الأمل في حشاشاتها للبحث عن مدلولها الإنساني عبر الإبداع والابتكار ما استطاعت. تقرا غاس رسالة لاشكاخ المعلمين اللي تسقران غاس رسالة عندي 6 سنين صافي غايات في ما نسخت كمل غادا تخصص الهضاء تخصص بزاف ها ماما أنا مني ساسيت من أساس نقال ما تقري ما تغسل القراية ما تغسل الفلوس تكتينو دمن وتكتينو دمن وتكتينها من وين تتكس انت زاز تدفع الفلوس تيتينا ما يخصن انت تسح ناك لا تكتينو داي باش تنتزنزخ شويه الفلوس هادي خاين اللي يخصن تيعبان تي لا ما استطعت تسوال أنا لا ما استطعت الجواس ما استطعت تسوال وتكره نشفى كريخ ولا نتنشى دي قاور سيدار بالزيت مزي إنه محمد مرضي راض بقضائه. إنه يعيل 9 أطفال، 3 منهم ذو احتياجات خاصة، آخرهم فقد سمعه وبصره وذاكرته في سنه 23 وهو في مستوى 9 إعدادي. أب يحلم بغد أفضل ويطمح في مستقبل يدفع بابنته وبصنعتها كي تنمو وتزهر، كما يطمع في مد يد المساعدة له لإعالة منزل المبتلين هذا، لعله يرتاح قليلا من أعبائه المضنية، ولعله ينال نصيبه من بهجة الحياة ومن مستقبل مطرز بالمسرات شبيه ببساط الزرابي والأغطية التي تحيكها زوجته، وبالأطباق المزركشة التي تبدعها ابنته الملهمة. ينم نشاط سكان الأطلس الملحوظ ومشاركتهم الدائمة في المجال التنموي لمناطقهم عن ارتباط قوي بأرضهم، أرض جعلوا منها غايتهم وموضوعا لاستثماراتهم وهدفا لتفاعلهم وكدهم الدائم، غير أن هذا التعلق ليست له علاقة بغنى الأرض أو فقرها فحسب، بل كذلك بدافع يعبر عن علاقة روحية وثيقة بجزء من أجزاء الوطن وبأرض طيبة الأعراق وحبلى بموروث أجدادهم. إنه الباعث الحقيقي الذي يدفع بهم كل ما دعت الحاجة إلى الذود عنها بلا هوادة في الزمان والمكان. وقليل هم من يضيق بهم هذا الفردوس الجبلي بما رحب وأعطى وأغدق العطاء، ولربما هذا الصنف ممن بأحلامهم علل يضيق بها هذا الثرى الرحب والمرحب، فغالبية الناس هنا نشيطون
ولا وقت لديهم أحيانا حتى لأجل حق أبدانهم وأرواحهم. أوقاتهم من بزوغ الفجر إلى المساء كد وعناء في عناء من أجل لقمة عيشهم ومستلزمات حياتهم. من أمام غار حمري الواجهة بثقبين شبيهين بعيون ترقب حمى قرية أيتعلي، ربط السيد محمد الشو بالحسن حماره أبا صابر، ثم تركه في عقاله متوجها صوب مدخل نفق تحت الأرض. عبر درج هش محفوف بالخطر ترنح الشيخ باطمئنان ينم عن خبرة ودراية قديمة بدهاليز هذا التجويف الخطر. خطر يبقى نسبيا مع ذلك، بينما في الداخل الخطر أكبر. لكن ما يبحث عنه السيد محمد والمتعاون معه في الداخل هو الغاية التي تحفزهما لركوب المجازفة وبإقدام وتحمل لمشاق التزحلق أسفل هذا النفق. إنهما يبحثان عن الملح، سيد الأطعمة. الوصول إلى هذه المادة الحيوية هو تلك الغاية التي يضحي من أجلها الرجلان ويبذلان غاية جهدهما من أجل استخراجه من داخل هذا الغار. السلام ورحمة الله. الله يعاون. الله يرحم الوالدين وانا. يا بخير. لاباس الله يبارك فيك. واش كنت عندي هنا؟ احنا نحيي لك شوية منها. استرتيسنا. السلام عليكم. سلام سيدي لاباس. الله يعاون. وادي. كلشي مزيان. اجمل الملحة. خاص تتجمع. شحال هادي وانتم خدامين في هذا المنجم هذا كان؟ هذه الملحة من زمن. قديمة. بزاف كاع. بزاف قديمة مازال كاع. وزي خرون يخدموا فيها الجدود ديالكم. خدموا جدود وخدموا جدودكم. جدود. تفايد المليح. المال يولي بنادم ثلاث صحال ما مشيت سهليت مشيتيش ليت لا يهدوا الصحة. راسك كم يولي انت شي تولي بنادم ولاد بنادم صحال تا بنادم فولكياس فولكياس بنادم جون راس القبيل تا ساعه تستوي السغن ورا تزنزان لا نزنزا واه واش كتسكالي كيلو تما ماشي كيلو نشي نتزاوت واحد القفه شحال كدير القفه 500 ريال صافي واه هي رخيصه ترخص تما ترخص وين تما نستقسح وكار تما وكار مشكل هاد الحماس العمر العمر 1946 بغيتي كاع نجربو نديرو واحد تيست الحسين مشدت هذوك خصني ندير ثلاث خبوش هنا لا ودو خلي جا خبو ودا شويه ديال الحاره السياق اي واردين شويه غير شويه ومشى جا خبو يزري واضح لك بهادشي في عينيكم ايوا يداواو شاوتي حسين بارك الله انا خدام معكم علاش لا معكم توفر هذه المنطقة البولمانية بما تتوفر عليه من جبال ومسارات ووديان ومضايق وضايات وعمران تقليدي أصيل مكيف مع المناخ سياحة جبلية وثقافية لا يمكن إلا أن تكون مورد إلهام من خلال استجلاء ذاكرة هذه الأمكنة. أمكنة في علاقة جدلية مع قاطنيها
بلسانهم الناطق الرسمي عن هذا المجال الذي آواهم واحتضنهم. كل هذه المؤهلات وخصوصياتها وإكراهاتها أنتجت صدى شغل المهتمين الأوائل دون أن يشغل فضول الباحثين والمهتمين الأواخر. فبدون بنيات تحتية وربط بالشبكة الطرقية في المستوى، وبدون المشاريع السياحية وتشجيع المبادرين في مجال الاستثمار السياحي، فسيزال كما كان دائما مجالا يعيش نمطا يعكس واقعا بدائيا جمع سلفا بين الرحل وأنصاف الرحل والمستقرين منذ زمن بعيد. وبالجملة لا بد من الالتفاتة من قبل المسؤولين، ولا بد من مراجعة المغادرين لقرار مغادرتهم، وإلا فستبقى هذه الهبات السماوية مجرد عطايا يثبطها غياب الاهتمام والتقدير والعناية، حتى وإن توفرت حزمة مبادرات لم تنفذ بحزم ولم تلقى الاهتمام المفترض واللازم.